واش على بالكم نتوما؟ على بالكم عباس ياسين، على بالك قفله هادية، على بالكم تنوضوا الصباح تنفح لكم تطلقوا تروحوا العشية يعطوكم رقعه تاع طلاق. في الجزائر ça prend beaucoup de temps, beaucoup de procédures, beaucoup de souffrance aussi. Même malgré que ال couple هذا، كاين des couples نعرفهم عندهم عامين وما مطلقين، مازال ما خرج لهمش الورقة تاع الطلاق. يا كيما انا دوكا راني في quelques mois مازلنا مع les procédures ومع الوراقي والجلسات و يقول لك move on وخلاص، it's over. كيفاش it's over وانا مازالني مجرجره في الشهر واحد؟ How? Okay. دوك انا حندوش parce que راسي تحسدوا هكا، انا حنغسل شعري ونغسل مخي. نهضر لكم على la gamme préférée تاعي من عند Kaliderm.